ségrégation, aliénation, sexisme, esclavage. كانك مغروم بالسوجي هذوما، مالا انت في البلاصة صحيحة. Hi عسلامة people، مرحبا بكم. So today's book review يلم السوجي هذوك الكل and I'm excited باش نحكي عليه خاطر I really like it. ما قبل ما نبدا هذاك جوست نحب نقول اللي انا باش نبدل الميثود نتاعي نتاع الاناليسيس على خاطر ابارامون فما عباد قالوا لي انا قاعده نعطي في سبويلرز ميم مانيش قاعده نعطي في سبويلرز just details you know. اوكي سو باش نولي نعمل بارتي 2 بارتي 1 قبل يعني في نفس الفيديو مي البارتي الاولانيه باش نعطي فيها مثلا الرايتر الكونتكست المواضيع الهامه الفيلم ريفيو والفيدباك نتاعي بيان سور. في البارتي الثانيه باش نتعمق اكثر في لي بيرسوناج وكل شيء ونزيد نفسر اكثر ما غير سبويلرز ديتيلز هكا. اوكي سو ليتس جيت ستارتد. اوكي سو الكتاب نتاع اليوم هو The Help by Catherine Stockett. It was a summer read and merci مدام على خاطرك عطيتني الكتاب باش نقراه. اوكي سو الكتاب خرج في 2009 by Catherine Stockett وعمل الاحداث اللي تصير في لي زاني 60 اكثر شيء في لي زاني يعني 64 65 هكاكا وتصير في جاكسون ميسيسيبي. ديجا هذه يعني it's a big indication للاحداث اللي باش تصير. سو ديجا نعرفوا جاكسون ميسيسيبي southern state يعني في الساوث نتاع امريكا ولا اللي ما يعرفش على تاريخ نتاع امريكا برشا الساوث ياسر segregationist يعني ما يحبوش برشا لي اسكلاف لي نوار. سو بيسكلي شنو صار وقت قبل كي كانوا جوست هكا مع بعضهم النورث والساوث في يونيون واحد كي تم انتخاب ابراهام لينكولن as a president اللي هو كان pro abolitionist يعني pro abolitionism اللي يعني يعطي للبلاك بيبل حقهم وحقوقهم ما عادش يوليو دي اسكلاف. هما وقتها خرجوا من اليونيون وعملوا وحدهم confederate states وعملوا وحدهم البلاد هذيك اللي بدت بعدها civil war وكل شيء. ما يحصلوا الساوث يعني معروفين اللي هما ياسر راسيست. فوالا بون تنجم تفهم على خاطر كانوا عندهم برشا plantations نتاع قطن وشكون اخر باش يخدم لك ويجمع لك القطن اذا كان ماهوش black people. So you see yeah. So basically هذا الكونتكست نتاع لي زاني 60 زاد باش يكون في بالكم انه لي زاني 60 كانوا ياسر معروفين بال social tension نجم نقولوا برشا civil rights movements تحركوا في ذاك الوقت surtout par les noirs et les femmes خاطر ما ذوما زوز يعني بالضبط هذوما ما كانوش عندهم الحقوق نتاعهم ما خذوش حقوق نتاعهم بالكدا. So they fought for them. من بعد عنا احنا توا باش نحكيو على الكاتبة اللي هي كاثرين ستوكيت. She's white by the way يعني she's not black يعني كتبت على The Help and she's white. جوست باش نقول اللي عندها في اخر الكتاب عندها like little word نجم نقولوا اسمها too little too late كتبتها هي باش تفسر اكثر كيفاش كتبت الكتاب هذا وكل شيء وكيفاش جا الانسبريشن نتاعها يعني من وين شنو مستوحات. وانا نشوف اللي هي مستوحات من حياتها هي على خاطر هي كانت عندها ميد زاده وعاشت يعني نجم نقولوا aftermath نتاع لي زاني 60 وكيفاش كل شيء تبدل والمونتاليتي مش بتتنحى في ليله وضحاها يعني اش تقعد شوي يعني اش تقعد تعيش في ذيك البلاصه. هي عاشت وشافت قدام هذاك الكل. ذاك علاش انا نقول انه كاثرين ستوكيت عطت لمحه كيفاش جاكسون ميسيسيبي كانت في الوقت هذاك خاطر هي بينا من جاكسون ميسيسيبي and I like that اللي هي she's white and she had a maid وكل شيء ما كمان حكيت على لي سوجي هذوما. واصلا قالت في too little too late قالت انه جاكسون ميسيسيبي is very complex يعني على خاطر ما عباد يحبوا يعني يستحفظوا على السليفز فما عباد ما يحبوش يستحفظوا على السليفز ياسر يعني they don't want that وفما كلي عبدو كلي okay they're in but they're not in so تفهمش تحكي but still it's a complex matter يعني مازلناش نحكموا عليهم وهكا ونقولوا لهم racist وهكا that's it Jackson Mississippi is racist. So basically هذاك كيفاش ديجا توصفها بالأم اللي مازم كيفاش انت ما عندكش الحق تحكي على أمي هكاكا ما أنا عندي الحق خاطر أنا بنت البلاد كوا فهمت. So basically هكاكا و this is why I love the book على خاطر she gives her opinion كمان but she stays objective in a way about it. Okay so The Help
طب باش نحكي في السمري من غير ما ندخل في اللي سبويلرز. سمري تاعهم كيفاش الكتاب يدور على يوجينيا فيلن اللي هي البروتاغونيست ومعها زوز اللي هما ايبلين وميني. هذوما ايبلين وميني هما ذا هيلب اللي هو التيتر نتاع الرومان هذايا. وذا هيلب شنو نقصدوا بيهم؟ ذا هيلب هما بلاك بيبل اللي يخدموا في الديار نتاع الوايت بيبل، ينجموا يكونوا ميدز باتلرز جاردنرز ما نعرفش شنو اخر ينجموا يكونوا، ما هذوما هما اكثر شيء. and سورتو باش نركزوا على الميدز على خاطر هذاك هو المحور، يعني هما المحور نتاع القصه هذه. and I just think it's the best choice باش تكتب عليه خاطر يلم الزوز، يعني the help معظمهم يكونوا نساء maids and black. so oh my god الكتاب هذا it was so good باش تحكي باش توري الوجهه نتاع الراسيزم والسكسيزم in one. oh my god it was such an amazing book. voilà so كما قلت لكم عندك يوجينيا فيلن اللي هي مس كيرر وميني وايبلين، الثلاثه بيجتمعوا مع بعضهم وباش يعملوا بروجي خطير لحياتهم هما، خاطر في اللي هذوك ياسر خطيره الحاجه اللي باش يعملوها هما. so that's why go read it واكتشفوا شنو هي البروجي هذايا وشنو يصير لهم، شنو المشاكل باش تصير لهم، اسكو باش يتخطاوا، اسكو باش يقعدوا هكاكا، شنو الحاجات الباهيه اللي صارت لهم، اسكو لي زاني 60 كانت هكا خايبه هكا ولا فما حاجه silver linings في الحكايه هذايا. you watch that read that and tell me. تو باش نمشي للفيلم. الفيلم ياسر محلاه. ديجا هو it's starring Emma Stone, Viola Davis و Octavia Spencer. so إذوما ركزت على ثلاثة إذوما كهو خاطر هما اللي بروتاغونيست في الكتاب and they're amazing. الكاست ياسر محلاه and I love the movie على الآخر. the only thing اللي نجم نقول عليه إنه بالنسبة لي أنا الكتاب is more morbid و more detailed. well, it's actually يعني not shocking اللي هو شكون more detailed الكتاب، ما نحكي لكم يعني نحسه أكثر dark بارابور للفيلم اللي أوكي صحيح فيه ديسين يحزنوا مي كمان يقعد خفيف بارابور للكتاب. et surtout oh my god كي تتفرجوا في السنة متاع ميني chocolate pie ميني's chocolate pie the sass oh my god تفرجوا ذاك اعطوني الفيدباك متاعكم على الكتابات يعني على السنة ذيك. oh my god ارجعوا لي for that. okay so basically that's the summary. كما قلت لكم الكتاب محلاه، الفيلم يهبل، وانا I love this book على خاطر يعطي يعني يفسر السكسيزم والسكلافاج يعني كل شيء في just one place. so yeah this is part 1. توا for part 2 stick around. yay part 2. just imagine فما screen تعديت كي وكتبت لكم part 2. alright I'm not that skilled. okay so just باش نتعمق اكثر في الدراسه نتاع الكاركترز. كما قلت لكم فما 3 protagonistes اللي هما مس كيرر وميني وايبلين. مس كيرر is a lady from the south بوها عنده plantation نتاع قطن. so نجمو ما نعرفش تاع قطن ولا لا. no, I think plantation تاع يعني فواكه but still he's rich and هي يعني يصير accepted في السوشيال سيركل خاطر بحكم بوها وكل شيء. she's accepted في السوشيال سيركل متاع أصحابها واللي هو نجم نقوله basically it's life خاطر لازمك تكون هكاكا successful هكاكا. وإذا كنت تحبوا زيدوا تفهموا على شنو نحكي نوعية متاع النساء اللي كانوا يعيشوا وقتها Stepford Wives تفرجوا في الفيلم وارجعوا لي تفهموا the reference متاع Stepford Wives. voilà so ذاك هو ديجا مس كير تحسها اللي هي out of her circle من الأول. ديجا she's weird queer تحسها out of the circle وديجا تعمل a rebellious move اللي هي تمشي تقرأ في الفاك. yes that's so rebellious على خاطر نورمالمون شنو يصير من بعد ما تكمل من الليسي متاعك المرأة تمشي تعرس براجلها وتلهي بيه وأولاده والسوشيال لايف هذيك الكل فهمت. that's what you're supposed to do. however سكيرر ديجا عملت خطوة out of the common اللي مشات قرأت ل4 سنين في الفاك. كي ترجع another point of view another vision نجم نقولوا وبدأت تلاحظ كيفاش إنه the help قاعدين يتعاملوا تم معاملتهم بطريقة خايبة ياسر بارابور يعني كيفاش نجم يعني لازمك تعامل إنسان a human being خاطرهم هما في الآخر. so تولي أكيد تخمم كل شيء. هذا يدزها باش تحكي مع إيبلين اللي هي زي a maid وتقولها listen هي اصلا مش هتطلع باش تحكي معها على الكولم على خاطر هي حابه تعمل جورناليزم
يا اخي مشيت عملت لقيت كولم على هاوس وايف كولم يعني يعطي نصائح للهاوس وايفز. how ironic ما تفهم شيء هنا من ذاك الكل. مي بيسكو تحب تاخذ شويه اكسبيرينس قبل ما تمشي نيويورك تخدم غادي as a journalist. مشيت في جاكسون ميسيسيبي وقالت خلينا نخدم غادي شويه ناخذ شويه اكسبيرينس. يتاخذش هالهاوس ادفايس كولم تمشي لأيبيلين اللي هي she's a maid so بس تعرف حكيت هذوما وتحكي معها وتولي أصحاب نوعا ما. من الأول تبدأ فورمال وكل شيء ومن بعد جيها فكرة الكتاب هذايا اللي هو باش يعطيها تيكي باش تولي جورناليست محترفة وتخدم في الببلشنج هاوس اللي تحب عليه. so هكاك أيبيلين تقول من الأول تبدأ ومن بعد ايبرين تقول اوكي شور على خاطر برشا انجستس قاعد يصير في الدنيا سورتو بعد ما خسرت ولدها هي وتم معاملته يعني الجثه نتاعو تم معاملتها بطريقه سيئه كلي هي شي شاكت وكل شيء. سو شي واز لايك نحب نرجع انا شويه جاستس للعالم هذايا وتجتمع معاها وبعد تجتمع معاها ميني اللي انا قلت لكم عندها the sassiest attitude ever. ديجا ميني is so unique على خاطر تحكي يعني ما يلزمكش تجاوب انت your owners. ميني is very sassy ياسر outspoken وتجاوب يعني المالي متاعها which is not regarded يعني highly regarded. فوالا so الثلاثة ثم يجتمعوا يعملوا الكتاب هذايا اللي هو من point of view متاعهم بالمر بالحلو and that's what happens. It's up to you من بعد تعرف شنو صار شنو كيفاش القصص هذوما تلموا and it's such a good journey يعني محلى. It's such a light ما بصفة ما برشا يعني سن يحزنوا it's such a light book to read so I recommend you read this book. And that was it for today. So yeah, that was the book, my feedback, my comparison تاع البوك والكتاب البوك والفيلم I mean, and that's it. I hope you enjoyed it. See you in another review.